Salut chers élèves, j'espère que vous allez bien. في هاد la vidéo inchallah غادي نخدموا على le texte argumentatif surtout هذه فترة ديال الفروض امتحانات دونك منهجية صالحة لأي سوجي تعطاكم كيقول لكم rédiger un texte argumentatif سواء كيهضر على واحد لو فينومين سواء كيهضر على تعطيو ان بوين دو فيو لي كوز لي كونسيكونس اي سوجي argumentatif كما كان هذه هي المنهجية باش نكتب un texte argumentatif دونك أول حاجة غادي نشوفوا هاد لا فيديو هادي صالحه لجميع المستويات. اول حاجه غادي نشوف هي لو بلان. شنو هو لو بلان؟ كيفاش كيتخدم لو تكست ارغومونطاتيف. لو تكست ارغومونطاتيف عنده 3 بارتي. بارتي نيميرو 1 هي l'introduction. développement العرض développement et conclusion. Voilà donc هادو هما ضروري لو تكست ارغومونطاتيف يتخدم ب 3 بارتي. l'introduction المقدمه هذه اون، العرض والخاتمه. تري بيان. دابا غنشوفوا كل ايتاب مناش خصها تكون متكونه وشنو هو المنهجيه ديال l'introduction، كيفاش نكتب اون introduction، كيفاش نكتب العرض وكيفاش نكتب الخاتمه وشنو خص يكون فيهم. بارفي. l'introduction شنو كيكون في l'introduction؟ حنا ديما في نطاق لو تكست ارغومونطاتيف. l'introduction مقدمه على حسب السوجي بيان سور، ولكن غنخدم اي سوجي تعطاني هذه منهجيه صالحه له. ناخذ مثلا لا سيجاريت ولا لا تلفزيون ولا مثلا شي ظاهره ديال لو طرافاي دي زونفون مثلا. شنو كندير؟ خاصني l'introduction كتكون sous forme d'une présentation. تقديم الموضوع. الا كان شي موضوع ما عنديش ندير له une définition، ندير له واحد التعريف، كندير له واحد التقديم. اولا الا كان الموضوع كيصلح مثلا غادي نعرف شي حاجه، نعرف شنو هي لا سيجاريت ولا غنعرف شنو هي لا تلفزيون، كندير واحد définition. دونك تقديم ولا تعريف. بريزونطاسيون مثلا مني غنجيب انا هاد لا بريزونطاسيون ما كنعرفش وعندي لو فوكابولير قليل وما كنعرفش نعبر وما كنعرفش نكتب انسي دو سويت. ديما خصني نكون ذكي. السوجي اللي كتعطيني الاستاذ ولا الاستاذه هو اللي غناخذ منه لي مون كلي، الكلمات المفاتيح اللي غادي نخدم بها. ما غنجيب شي حاجه مراسي. غادي ناخذ مثلا beaucoup de gens fument ولا beaucoup de gens regardent la télévision. quel est ton point de vue ولا tu donnes ton point de vue مثلا. دونك انطلاقا انا من هذاك السوجي اللي عطاتني الاستاذه غناخذ لي مون كلي. لا بريزونطاسيون مثلا غندير ولا une définition. la télévision c'est une machine ولا c'est un appareil de nouvelle technologie مثلا qui travaille avec l'électricité. وغنبقى نعرف دي مول اللي هما بساطين. ما غاديش نحاول ما امكن ندير جمل سهلين وديمون اللي يكونوا سامبل وفاسيل وداكشي اللي انا عارفه. نعطي واحد التعريف اللي انا عارفه، ما غاديش نجيبو بشي بلاصه اخرى. لا تلفزيون سهله تعرف، لا سيجاريت سهله تعرف، لو طرافاي دي زونفون لا لو طرافاي دي زونفون ما غاديش نعرفو ولكن غندير عليه تقديم. بوكو دو جون ام ولا بوكو دو جون مثلا. ديما فهاد الانتروداكسيون كنديرو بوكو دو جون، لي جون بريفير، certains ولا هكا. دونك لا بريزونطاسيون يا اما كنعطي تقديم او لا تعريف على حسب السوجي اللي عندي. كان السوجي كيستحق التعريف غادي نعرف شنو هو هذاك ولا شنو هو ديك الفينومين. كان السوجي كيستحق البريزونطاسيون غادي نبريزونطي. تري بيان. دونك سوا جو بريزونط سوا جو ديفيني هذاك لو سوجي على حسب الموضوع اللي عطاني الاستاذ. تري بيان. هذه 1 2 3 باقي ما ساليناش من الانتروداكسيون. هذه الانتروداكسيون 3 واللي هي مهمه في لو تكست ارغومونطاتيف هي لا كيستيون. هاد لا كيستيون هادي الا ما كانتش ما يمكنليش نخدم لو ديفلوب. شنو كيفاش غتكون هاد لا كيستيون؟ هاد لا كيستيون خص يكون عندها جوج المنحنيات باش يا اما غنمشي انا مع هذا ولا مع هذا. حيت شنو كندير في لو تكست ارغومونطاتيف؟ كنعطي وجهات نظر ديالي، يا اما غنكون مع او ضد، يا اما جو سوي افيك يا اما جو سوي كونتر، يا اما غنهضر على لي زافونتاج وغنهضر على لي زانكونفينيون. دونك بزاف ما يتقال. دونك ديما كنعطي واحد وجهه نظري. الا كنت بوغ
غنمشي مع pour avec le sujet ولا كنت contre مثلا انا واش tu es avec la télévision le fait de regarder ولا وقت كله كيمشي في la télévision واش انت مع ولا tu es contre. Il y a beaucoup de choses à faire. La télévision, c'est une perte de temps. مضيعة للوقت, ainsi de suite. Donc, soit كنمشي في هذا الاتجاه, soit كنمشي في هذا الاتجاه. Donc, لذلك, هذيك la question اللي غادي ندير في l'introduction, ستكون كتسيبلي الجواب ديالها اللي غيكون في الديفلوبمون, الهضره اللي غنهضر في الديفلوبمون تكون ماشيه مع وحده من هاد الجوج. مثلا, إلا هضرنا على لا سيجاريت غنقول في la question, alors, quelles sont les causes et les conséquences de la cigarette? حيت bien sûr, la cigarette, عارفين حنا elle est dangereuse pour la santé. ما غاديش نقول oui je suis avec ou je suis contre, donc non, هنا غنهضر على les avantages ou les inconvénients. Donc la question غنقول quels sont les avantages et les inconvénients سلبيات plutôt ماشي les avantages ou les inconvénients, les causes et les conséquences. بغيت نقول les causes الاسباب والنتائج, les causes et les conséquences. شنو هي الاسباب اللي كتدي بالناس باش pour fumer وشنو هي les conséquences ديال هاد لو طابا ولا la cigarette. Donc ما كنهضرش على les avantages les inconvénients. les avantages هما الايجابيات والسلبيات ديال شي حاجه ديال شي فينومين. هنا مثلا الا هضرنا على la cigarette غادي نقول quelles sont les causes et les conséquences, الاسباب والنتائج اللي كتدي بلا بيرسون باش يدخن ولا باش يكمل. دونك هنا عطينا مثال. الا هضرت على la télévision, on dit quel est ton point de vue? Est-ce que tu es avec ou tu es contre? واش انت مع ولا ضد la télévision ولا rester beaucoup de temps à regarder la télévision. Donc على حسب السوجي ديما, ولكن الاهم هو هاد لا كيسيون خصها تسيبلي واحد جاي يا اما avec يا اما contre, يا اما les avantages les inconvénients, يا اما les causes ou les conséquences. ديما كنمشي على حسب السؤال, ولكن المنهجيه ديال الانترودكسيون هي هادي. ندوزو للديفلوبمون. العرض, شنو كندير في العرض؟ غندوزو دابا للعرض. العرض هو اجابه على هذا السؤال. دونك باش غنبدا العرض عنده بزاف ديال البدايات. كنقولوا مثلا certaines personnes là il y a des gens là il y a des personnes il y a des gens. دونك ديما كنبدا بالناس. شنو كيقولوا الناس؟ كاين واحد الناس اللي كيقولوا, كاين واحد الناس اللي كيفكروا, كاين واحد الناس اللي كيعتقدوا. دونك لي فيرب اللي غنستعملوا هما penser, voir, il y a des gens qui voient que, il y a des gens qui pensent que, il y a des gens qui disent que, le verbe dire, ainsi de suite. Donc dima sujet هو le verbe. Il y a des gens qui disent que, il y a des personnes qui disent que, ou la moi مثلا غنهضر على راسي, mon point de vue personnellement. En ce qui me concerne. هادو البدايات باش كانت انترودوي, باش كنبدا هذاك العرض ديالي. En ce qui me concerne. Pour moi. ainsi de suite. الا كانوا الناس اللي غيهضروا غنقول هادو, والا كانت انا اللي غنهضر غنستعمل هادو. دونك هادو وسائل باش كنبدا هذاك العرض ديالي. بارفي. مزيان, دابا بدينا العرض. شنو غادي نقول في الداخل في العرض؟ غادي نجاوب على هذا السؤال. مثلا هضرنا على لي كوز ولا كونسيكونس, غنبدا كان انيميري, كنعدد هذوك الاسباب. مثلا لي كوز ديال لا سيجاريت, الا كنا في الموضوع ديال لا سيجاريت, ولا علاش الناس انا كنقول كو ما خصش نشوف لا تيليفزيون, لا ما خصش الناس يشوفوا بزاف لا تيليفزيون حيت سي اون بير دو طون. وغنبدا كنعطي دي زارغومون. شنو هما لي زارغومون؟ هما البراهين, الدلائل. مثلا باش غنعدد خصني نستعمل لي كونيكتور لوجيك. لي كونيكتور لوجيك هما هذوك لي ليان كي me permettent de connecter ou de lier entre les phrases. مثلا entre les paragraphes. D'abord, la cigarette est dangereuse pour la santé. Maintenant. Ensuite, c'est une perte d'argent. كتخلي الواحد يخسر بزاف د الفلوس. نستعمل aussi les connecteurs ديال la cause, la conséquence. En effet, parce que, c'est pourquoi. Donc les connecteurs logiques غتكونوا قريتهم شفتوهم مع الاستاذ ديالكم. دونك غنستعمل ضروري لو تكست ناراتيف, خصو يكون لو تكست argumentatif plutôt, خصو يكون غني بلي كونيكتور لوجيك. d'abord, ensuite, en fait, car, parce que, pourquoi. دونك باش هكا كيكون هذاك لو تكست ديالي ريش غني مزيان بلي زيكسبرسيون. دونك كنبقى كنعدد هنا سوا في لي كوز, كنبدا بلي كوز موراها كنمشي لي كونسيكونس,
الاسباب علاش الناس كيلجؤوا لا سيجاريت وشنو هي النتائج ديالها. لا مالادي دي مالادي بولمونير رئويه، دي كريز كاردياك ديال القلب، دي مالادي كرونيك، امراض مزمنه ainsi de suite. donc بزاف. donc d'abord ensuite enfin مزيان. car en effet هنا حنا هضرنا et bien sûr الا قلت واش je suis avec ولا contre، هنا هضرنا على les causes ou les conséquences de la cigarette. ولا هضرت على un point de vue mon point de vue je suis avec ولا je suis contre، كنبقى نستعمل les arguments. ها فوالا علاش انا كنقول بان لا تيليفزيون سي اون بيرد دو طون. خصني نقول علاش فوالا علاش غنستعمل لي كونيكتور لوجيك. مزيان. لا كونكلوزيون غالبا في لا كونكلوزيون كنقولوا pour conclure اولا finalement ولا نقول بريف باختصار يعني لي كونيكتور اللي كيمكنوني باش نبدا هذيك الخاتمه pour conclure finalement bref ainsi de suite. دونك كاين بزاف. مزيان. دونك من بعد ما كندير واحد الكلمه اللي كتدخلني بحال تمهيد لهذيك لانتروداكسيون لهذيك الكونكلوزيون الخلاصه، ديما في لو تكست ارغومونطاتيف سوا غنعطي اون سوليوشن. مثلا في لا سيجاريت الا كان واحد السوجي كيهضر على واحد الفينومين واحد الظاهره غنعطي واحد لا سوليوشن. لا سوليوشن هي واحد الحل. مثلا كومون بوتون لوتي، كيفاش نقدروا نحبسوا من هاد الظاهره، كومون بوتون لوتي كونتر هاد لو فينومين ديال لا سيجاريت، كيفاش الناس نحمسوهم باش يقطعوا هاد لا سيجاريت. ولا مثلا لا بوليسيون التلوث، كيفاش كومون بوتون لوتي كونتر لا بوليسيون، كيفاش نقدروا نحدوا من ظاهره التلوث. دونك كنعطي واحد لا سوليوشن، واحد الاقتراحات، واحد الحلول، دي سوليوشن. جو دون دي سوليوشن، اقتراحات. الا كان عندي، الا كنت كنهضر على شي فينومين، الا كنت كنهضر على واحد لو بوين دو في، على شي اون تيز، لا تيز هي الفكره، واحد الفكره، واش جو سوي افيك ولا جو سوي كونتر، كنقول فينالمون يمكن لي نجمع ما بين الراي ديالي والراي المعارض. جو فوا كو مثلا لا تيليفزيون سي اون بيرد دو طون، مي دوطخ بيرسون بريفير لا ريغاردي. دونك ça reste un choix. كيبقى هذا كيبقى اختيار ديال الواحد. كاين الناس اللي كيشوفوها وكاين اللي ما كيشوفوهاش. دونك في لا كونكلوزيون كنجمع ما بين جوج الاراء. الا كنت كنهضر على البوين دو في كنجمع ما بين الراي والراي المعارض. الا كنت كنهضر على شي ظاهره كنهضر على دي سوليوشن. دونك كنتمنى يعجبكم لا فيديو، تعجبكم لا فيديو. ما تنساوش جيم، خليو لي دي كومونتير وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم هكا باش تكبر القناه ان شاء الله وتعم الاستفاده. الى اللقاء.